عشناه، كيف عشناه مع والدينا، مع جيراننا، مع حبابنا. إذن في هذا النهار عرضنا ناس ضيوف من قسنطينة، هم من ولاد قسنطينة. والبرنامج يعني معايا ديما الأصدقاء سي بزراري وسي حسن بن جاب الله، ديما هما اللي يعاونوني في تحضير البرنامج هذا. إذن عندنا الضيف الأول تاعنا هو سي رياض بلام. سي رياض مرحبا بك. بك يعيشك يهنيك. ماذا بينا تقرب الميكرو شوية. oui مرحبا بكم. بارك الله فيك. يا خويا عاشوره مباركة وطيبة ان شاء الله لجميع المسلمين. ان شاء الله. ومعنا سي عمي طار ولا سي محمد الطار شروات. سي محمد الطار شروات معروف يعني في السويقه، معروف ولد الربعين شريف، معروف يعني ك tailleur كما نقولوا، يعني كخياط في البدلة القسنطينيه. سي خياط ماهر سي توفيق، خياط ماهر من نوع من الطراز الرفيع. ندير la publicité حسن. شكرا متشرفين. مرحبا بك. عايشك بارك الله فيك. عايشك. واش بك حاشم شوية؟ ما تحشم شوية انت ولد السويقه سبحان الله. ومعنا شناك محمد. سي شناك محمد هو ولد 40 شريف، انت ولد السويقه. ولد السويقه. ماذا بينا في الحصة دي تكون حار عليه. هو منا وحنا منهم. هما الجماعة الوطنية واش كانوا يسيبورتيو بكري؟ الموك. الموك والجماعة الفوقانيه. كاين سياسي وكاين كاين سياسي وكاين الموك. سويقه نص بنص و40 شريف الموك. 40 شريف الموك خلاص. ما حنا اللي من الفوق وهما اللي من تحت. ايوا هي ما قلنا والو. معليش ان شاء الله تطلع برك الموك السنة ونفرح ان شاء الله. وباش نقول سي شروات، سي شناق محمد هو متقاعد من السكك الحديدية الجزائرية. نعم. ومع سي دردور عبد الناصر. سي دردور عبد الناصر مرحبا بك. بك يعيشك. هو يعني انسان فنان معرف الحركة يعني تاع المواطنة تاع الجمعيات، يعني هو متقاعد، يعني متقاعد صغير كان في سلك العدالة. مرحبا بك خويا وعيدكم مبارك. الله يهنيك. عيدكم اكرم، عاشوراء مباركة. ربي يعيدها علينا باليوم والبركات. امين ان شاء الله. مشكورين على الدعوة. ربي يهنيك ربي يهنيك. عندنا في الحصة تاعنا ما نحبوش الشكر لان هذا هو الدور تاعنا، لازم كل خطره نقدموا الجديد للمستمعين تاعنا، كل خطره نجيو جديد. اذا اقعدوا في الاستماع في اذاعة قسنطينه، ما تزافيوناش، ربي ان شاء الله نعقبوا ساعة مع بعضنا مليح. إذن هذه هدوة قسنطينية جبناها مع التقاليد. هو يعني فرقة تاع سي رياض بلام. نعم. واسمها الفرقة تاعكم اللي ديرها؟ فرقة الهدوة القسنطينية. الهدوة القسنطينية بكل بساطة. بكل بساطة ال constantinoise. الأصالة. الأصالة bien sûr ما نخرجوش عليها. هذه معروفة بالاسم هذا وعندها تاريخ، عندها تاريخ. ان شاء الله من بعد نجيو درنا خطره حصة من قبل، من بعد لان النهار تاع اليوم راح نتكلموا على عاشوراء. beaucoup plus oui. اذا على بالي باللي اليوم عاشوراء، باللي البارح القسنطينيين بكل كانوا مع وليداتهم فرحانين، كل داروا طبخ، داروا ربما تبادلوا حلويات. سي رابح شوف ما على باليش واش دار، هو قال درت شواط بالدجاج واللحم ودرنا publicité كبيرة ما نعرف، قلنا له ندوقو. اذا رانا هنايا، هذه هو الحصة تاعنا، نضحكوا شوية، نتبادلوا شوية، نضحكوا مع بعضنا، نقصروا. اذا نبدا بسي شناق. سي شناق.